الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد هذا الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الكريم المبارك أشرف الخلق وحبيب الحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبائي الكرام. هنتكلم النهاردة عن عشب من الأعشاب. احنا اتكلمنا عنه قبل كده، هو يعتبر من أنواع الفاكهة، وهنذكر بعض الصفات الممتازة فيه اللي محدش بيعرفها. أول حاجة النهاردة هندرس الرمان ونشوف فوائد الرمان. الرمان بيعالج نقص الحيوانات المنوية. دي أول حاجة، نقص الحيوانات المنوية يعني في تأخير الإنجاب. وجريت بعض الأبحاث على بعض البالغين حيث ثبت أنه بعد تناول عصير الرمان مرة يوميا لمدة أسبوعين يزيد من هرمون الذكورة التستوستيرون بنسبة 24%، وهو الهرمون الذي يزيد الرغبة الجنسية عند الرجال والنساء، ويفضل أن يشرب مساء. يبقى دي أول فايدة محدش عارفها اهو، احنا بناكل رمان وخلاص. يبقى أول حاجة إن هو يستخدم في علاج نقص الحيوانات المنوية. يعني التحليل لو كان فيه الحيوانات المنوية أقل من 20 مليون هنستخدم عصير الرمان لمدة أسبوعين. الفائدة الثانية للرمان بيزيل راحة الفم الكريه، بيعالج الأنيميا نقص الحديد لأنه يحتوي على حديد، واللي هي الأنيميا الشائعة عندنا دي أنيميا نقص الحديد، وهو مليان حديد فبيعالج الأنيميا اللي موجودة. مقوي للقلب عن طريق تقليل وجود الدهون الثلاثية، وذلك يساعد في خفض ضغط الدم المرتفع. يعني الدهون الثلاثية لو وجدت في الإنسان وتناول الرمان هتعمل على تقليل وجود الدهون الثلاثية، وبذلك هيساعد في ضغط الدم المرتفع. يعني قلنا دايما في علاقة ما بين الدهون الثلاثية والضغط. لو خفت الدهون الثلاثية هيخف الضغط مباشرة. ده عشان كده احنا بنقول ايه، دور على السبب قبل العرض. بيستخدم برضو كمضاد للأكسدة، أنتي أوكسيدنت، يمنع الإصابة بالسرطان ويقتل الخلايا السرطانية. الخلايا التالفة في الجسم بيمنعها أنها تنقسم إلى خلايا سرطانية، فبيتخلص منها أول بأول. النمرة 5 هو كمهضم لاحتواء الألياف، فتستخدم من اضطرابات الأمعاء والاثنى عشر. يعني هيستخدم في علاج اضطرابات الأمعاء والاثنى عشر لأنه يحتوي على إيه؟ على الألياف. يقوي الجهاز المناعي. ليه بقى؟ لأنه يحتوي على فيتامين ايه وفيتامين سي. فيتامين سي معروف بالمناعة، وفيتامين ايه موضوع معروف انه انتي اوكسيدنت مضاد للأكسدة. المطهر صحي للبشرة لوجود فيتامين سي، واستخدمنا كموضعي. يقوي المناعة زي ما قلنا عشان فيتامين سي. علاج المفاصل، علاج التهاب المفاصل الاحتواء على مواد مضادة للالتهابات، فبيلغي التهابات المفاصل. يقلل من خطر الإصابة بالزهايمر. الزهايمر بعد كبر السن الإنسان بينسى حاجات كتيرة، فهو بيقلل الإصابة بعملية الزهايمر دي، حيث أنه يعتمد على مادة الإميلويد البروتينية في المخ مع تقدم العمر
ويقلل من هرمون الكورتيزون الذي يزيد من التوتر ويساعد على الاسترخاء. يبقى هي دي فوائد الرمان، فوائد ممتازة جدا، يعني أعتقد إن هي مش ناقصة حاجة تاني. نقول إن هو أكتر حاجة بستخدم فيها اللي هو الأنتي أوكسيدنت كسرطان، وبيقوي المناعة عشان فيتامين سي، وبيمنع الزهايمر عشان في مادة الإمارويد. إن شاء الله يكون الشرح عجب حضراتكم. لا تنسى اللايك والاشتراك في القناة، وأوصيكم بالشير ليستفيد به غيركم، فتكون في ميزان حسناتكم إن شاء الله، ويجزيكم الله عنها خيرا. شكرا جزيلا لكم ولحسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.